Khawti, Zido, salam alaikum, Samhouli, on a été coupé. J'ai tenu une livraison entre deux. Donc, j'ai dit Khawti, est-ce que Touareg el-Jazairiyin vont constituer une menace parce que عندهم الثقافة تاعهم التركية واللغة الأمازيغية تاعهم ولleur tradition. Non, Touareg el-Jazairiyin sont accrochés à leur algérianité par tous les moyens. Touareg el-Jazairiyin جزائريين كثر من بزاف soi-disant patriotes وجزائريين واحد اخرين. إذا يصير لو فوغدوا يرفدوا السلاح باش يدافعوا على البلاد والشيء هذا داروه dans le passé. Ils le feront. Ça marche خاوتي. دونك هذا اللي يقول لك باللي اللغة الأمازيغية في الدستور سو ني با نورمال وراهم حين يديروا لنا بلاد ومنا ونعطيو ونحن نعطيو واحد الصلاحيات لي ريجيون تاع القبائل سورتو باسكو يفيز القبائل. انا بوغ انفورماسيون ترو كيمي خاطيني كاع ما عنديش علاقه مع القبائل ابار ناسب في العائله. سا مارش. دونك هادي كاع كذب وسي دلا كيما يقول لكم سي دو سي با دو راسيزم سي de la xénophobie primaire. يعني انسان في قلبه مريض لداخل المريض ستادير تخرج بالك من لا فيل تاعو les autres gens يعني les autres personnes اللي ساكنين dans d'autres villes même dans sa propre région ولا في حومته à côté يكرههم. ça marche. كاين دي جون هكذا دايرين يكره كاع les autres داكور ليميت بالك تلقاه هو كيما يقول لك جارو يكرهو يكره كاع الناس. ça marche. هاد لا كاتيجوري تكزيستي عندنا ومالوغوزمون تكزيستي عندنا بشكاير. c'est-à-dire il y a des quantités non négligeables de gens comme ça. Donc خاوتي قلت لكم نديرهم في التحدي. je vous mets au défi. surtout على بالكم حشومه الناس يكتب لك ميساج imaginez-vous sur YouTube public message public c'est-à-dire الناس قاعد تقراه ويكتب لك une bêtise pareil. يقول لك وي اللغه الامازيغيه كيفاش كتبوها في الدستور. يا حمار يا حيوانات بشريين يا اغبياء يا مناقل يا جهاله يا tout ce que vous voulez يا illettré parce que tu n'as même pas pris la peine de prendre 5 minutes تروح تبحث 5 minutes ça te prend 5 minutes. قلت لكم طابي الدستور تاع 89 مكتوبه اللغه الامازيغيه كولي بالعربيه في لي بروميير فراز لو بروميير باراغراف قلت لكم مكتوبه الاسلام دين الدوله العالم الجزائري هاو لا كولور تاعو النشيد الوطني ومن بعد اللغه العربيه وجوست اكولي وا اي اذا ما تعرفش لا لونغ عرب ولي سبتيليتي تاع لا لونغ عرب انا نعلمهم لك. مكتوبه لا لونغ عرب لا لونغ اوفيسيال دو ليتا اي la langue amazigh et la langue officielle de l'État, c'est-à-dire dans la subtilité de la langue arabe فهمها كيما تحب ادخل في الحيط. ça marche. ما قال لك لا القبائل لا والو. اللغه الامازيغيه داكور اللغه الامازيغيه عندنا دي مليون دالجيريان امازيغ ما نرميهمش في لا بوبيل. تاريخنا حنايا سور نوتر تيغ تاريخ امازيغي في القدم قبل الاسلام قبل العرب ما نرميهمش في لا بوبيل. ça marche. والناس اللي راهي تهضر لك هذه النقطه هذه لي بلي الناس اللي تهضر لك على لو فيدراليزم بس كاين واحد البوند واحد كيما يقول لكم ان باراغراف في الدستور الجديد واش يقول لك نعطيو بلوس دو صلاحيات نعطيو صلاحيات جديده بور لي مير سورتو بور لي مير ومن بعد صلاحيات واحده اخرى بور لي بريفي صلاحيات واحده اخرى au Premier ministre, c'est-à-dire le Premier ministre, le président va se décharger de beaucoup de tâches. À la belle comme le président était omniprésent, astaghfirullah ya Rabbi. Omniprésent. Système semi-présidentiel, parce qu'en réalité, a les pouvoirs le président. D'accord? Quel les pouvoirs le président? On n'était pas les seuls dans le monde, les ministres ما كاش كاين لي سكرتير ديتا c'est-à-dire قبل ما ياخذ قرار مرسوم ياخذ n'importe quelle réunion يديرها يجوز من البريزيدون يفاليد. ça marche. كانت عندهم هذيك لا شومبر مجلس الشيوخ لا شومبر دي ساج والبارلمون امريكا منا يستكلف بعض لي دوسيي عنده بعض الصلاحيات بصح ما يقدرش يدير باسكو ان فيني سيتي لو بريزيدون كي سينيي لي ديكري qui signe les décisions, les grandes décisions. Le président يقرر يروح حرب c'était dans la forme يطلب من البرلمان بصح في الامريكان il a la possibilité de le faire.
Ça marche la constitution de le président omniprésent, c'est-à-dire الرئيس في الولايات المتحدة الأمريكية صلاحيات واسعة جدا. وحنايا دو لا فورم سيتي زعما سيستيم سيمي بريزيدونسيال وين لو بريزيدون يتقاسم الحكم مع البارلمون، مي اون رياليتي دون لو فون كنا على بالنا كاع بلي البريزيدون هو اللي يحكم، يدير واش يحب، يدير واش يحب، ينحي واش يحب. دونك هذيك ايماجيني فو بريزيدون تبون هذا نحى صلاحيات من لو بورتفوي تاعو عطاهم للبرومي مينيستر، c'est-à-dire يتقاسم une partie du pouvoir مع البرومي مينيستر. Et le président n'aura plus le droit, n'aura plus le droit, le président ne pourra plus imposer un premier ministre sans le vote du parlement. ومن بعد حنولي للبارلمون ما تكتبوليش لي ميساج يا جهاله اللي يقرا يسمع نص لا فيديو ومن بعد يكتب لك يعطاك ومن بعد حنجي. Voilà le Parlement, comment que ça va changer, qu'est-ce qui va se passer? Ça veut dire quoi? نعاود نولي للنقطة تاع لي مير، لي مير هذا المير اللي تولي عنده صلاحيات واسعة جدا، عاد توسعت الصلاحيات تاعو. قلت لكم هذه هو النقطة نيفرالجيك اللي هاد الناس قال لك باللي فا بوسي او فيدراليزم. صلاحيات واسعة. كاين قانون في الجزائر وكاين دستور، الدستور او دوسو دو توس. الدستور او دوسو دو توس. Quand je dis صلاحيات واسعة des nouvelles prérogatives, ça ne veut pas dire دير بلاد وطلع علام وتجيب فرحات بهني وتجيب فرنسا وتجيب كاين صهيوني وتجيب non. صلاحيات واسعة en ce qui concerne مثلا les travaux publics, les investissements dans la mairie. Le maire sera responsable du logement à 100% dans sa mairie. À 100%. D'accord خاوتي؟ كانوا واش يديروا les maires avant؟ على بالكم حنا لا ماجوريتي دي ميري سورتو في لي بوتيت ريجيون شكون كان شادهم معظمهم بالك 90% اف ال ان ار ان دي اف ال ان ار ان دي لي ميري كاع لي بتيت كومون الجيريان كاع. واش كان يدير المير؟ كي ان بروجي ايموبيليي في لا فيل تاعو مثلا نابوتي با ولا يا د لا مالفاسون ولا لو بروجي هذاك مثلا à un moment donné, il est mal distribué. الناس يكونوا في لي ليست، راكم كاع تعرفوا هاد لي كا هادوما. يكون في لا ليست، يشوف اسمه في لا ليست مسكين ابخي 15 20 طون داتونت، ومن بعد كينحيوه من لا ليست يديروا انسان واحد اخر. واش كانوا يقول لهم لو مير؟ كان يقول لهم في الجزائر خاوتي ماشي انا الله غالب، لا ليست جات من لا بريفكتور، البريفي ا ديسيدي با اور دو بريوريتي، شوفوا مع البريفي انا خاطيني. لي بريفي كي تروح عنده البريفي يقول لك انا خاطيني. Anaya, je suis le représentant de l'État ou le garant à l'application de la Constitution. Flawilaya hadi, ana khatini le logement. Donc le simple citoyen miskin, qu'elle يروحوا في مأزق ومحزق. Donc maintenant, la nouvelle Constitution تعطي le plein pouvoir le maire. C'est-à-dire إذا شعب dans une ville donnée, لقى باللي المير عطى شوان تاع الخدمة à n'importe qui ويا de la malfaçon يقدر يروح يريكلامي ديريكتومون عند المير. يلقى باللي الليسته تبدلت ما يقدرش يحصلها في البريفي ولا يحصلها في الدوله، يقول لهم روحوا شوفوا في المراديه. ستادير البريزيدون هو اللي ديسيدا كي اتريبيو اللوجمون او با. دونك سيتي اون سكسيسيون دو بوبي جيغون ولا اون سكسيسيون دو بارافون. هذا يتخبى مور الاخر يقول لك انا خاطيني اللي يشوف اللي فوقي، انا خاطيني يشوف اللي فوقي. ماتنون هبطنا المسؤوليه للتحت، ستادير لو ديرنيي ديسيدور، لو ديرنيي مايون دو لا ديسيزيون في بلادنا. ما يقدرش يتخبى درك لو مير، il est obligé يقابل الشعب وجوستيفي وعلاه بدل لا ليست وعلاه يعطي لي ميم شونتيي ا سيت انتربريز كي ترافاي مال واشياء من هذا القبيل. تدير تقدروا تحاسبوا المير، تقدروا ترفعوا قضايا على لو مير لوكالمون. النقطه للنهايه صافي دير اللي ما راهوش كابابل دورينافون لو مير ولا لو بارتي بوليتيك كي تيان اون فيل ماهوش كابابل هذه المسؤوليه ويخاف، il a peur d'être pendu au court, mais ما يقدمش نفسه. On n'aura plus de médiocrité. Il y aura plus de médiocrité. Ça marche. Les Mongolia وبعيد عليه هذه المسؤوليه ويلقى روحو il s'occupe du logement, il s'occupe des infrastructures, il s'occupe des ponts, il s'occupe de l'assainissement, il s'occupe des écoles. L'école tous les machines ministères. ماشي المينيستير لي زيكول مثلا لي زيكول بريمير يولي ماشي المينيستر ديال ليديكاسيون يقول لك انا خاطيني، المينيستر ديال ليديكاسيون هو اللي خلطها، يولي سو سا ولات ليكول دون سا كومون.
دونك يولي عندكم ان سيستيم وين تصوتيو كلش على بالك بلي المير هو المسؤول، هو اللي سينيا، ما يقدرش يتخبى قانونيا، يولي ما يقدرش يتخبى مور لو بريفي ولا لو ريبريزونطون ليغال دو ليتا. هذه مليحه ولا ماشي مليحه؟ انا جو دي مليحه. il était temps خاوتي سا مارش. بصح كاين بعض الناس، بعض الاوباش والحيوانات البشريه لي زانيمو هومان يبونس كو بهاد الصلاحيات لو مير ال دروا دو فير اون ارمي. انا سي سكو جيماجين دون لور تيت، يقول لك عنده الحق يدير شغل ليميت، يدير جيش ويدير قنطره ولا يدير ان ايروبور انترناسيونال ويدفع فرحات مهنيه، يهبط بالدرابو داكور، الدرابو هذاك تاع لا جي برايد ويدير واش يحب ويجيبوا لنا فرون. نو، عنده صلاحيات في لي انفراستركتور، في البنيان، في لي بروجي، اشياء من هذا القبيل. تيان تونون لي بروجي باغ اكزومبل، يجي ان انفستيسور الجيريان ولا جو سي حب يصدم في هذيك لا ميري، حب يصدم في هذيك لا فيل، لقى تيران اوبورتونيتي باسكو كاين اشياء تساعدو لاكتيفيتي تاعو، يروح يدوموندي ان تيران ما يعطيوهولوش، يقدر يرفع قضيه على لا ميري هذيك في لا جوستيس. قال وعلاه ما عطيتليش، وعلاه عطيت لهذا وانا ما عطيتليش. سيتادير تولي عند l'Algérien à tous les niveaux, qu'il soit investisseur, riche investisseur ou le simple citoyen, عندك les moyens où tous les légalement le maire تاعك هو المسؤول. Est-ce que vous vous rendez compte les nombres de maires؟ انا القضايا الشخصيه اللي نعرفهم تاع لو مير، كانت الناس تروح تشوفوا يديروا جمعيه هكذا، يروحوا عنده يخرج يهضر معنا يقول لنا سمحوا لي خاوتي انا خاطيني والله ما انايا، انا جي با بري سيت ديسيزيون جات من الفوق، عطيت هذا التيران نحيدو للشعب، عطيت هذا التيران باسكو لا ديسيزيون جات من الفوق، نحيت هذا فلان من لا ليست تاع كيما يقول لك لي زيون دروا، لا ليست جات من الفوق، جات من المينيستير، انا سمحوا لي خاطر روحوا شوفوا مع المينيستير، وروح انت يا درك هاتيك دون لو ميل فوي ادمينستراتيف، روح هضر مع المينيستر، والله ما تلحق له، بصح لو مير تلحق له، لو مير تقدر تروح تكامبيلو تما في لا ميري تشوفوا تو لي جور، تمرضوا تابلو تو لي جور. Ça marche خاوتي، هذه هي. Ça veut dire quoi؟ Ça veut dire par يعني اوتوماتيزم المير كيولوا الحزب تاعو يقولوا له تيا حبينا نرشحوك انت مير بوغ لي بروشين ليجيسلاتيف، واش يقولوا؟ يقولوا لا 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 مع القانون الجديد هذايا مسؤوليه كبيره مانيش قادر لها، سمحوا لي خاوتو شوفوا انسان واحد اخر. دونك هاد لي بارتي سيرون اوبليجي دو تروفي لي ميور دونتر لي ميور جيستيونير بوسيبل اللي عندهم الكتف ou la solvabilité, ou sont capables de s'occuper de ce genre de fonction. Vous allez avoir un renouveau qualitatif les maires. Les maires dans le futur, في الجزائر راح يولوا يعني أحسن فأحسن. Ça marche خوتي، هذا مكان. والفيدراليزم بلا ميري، c'est-à-dire المير هو اللي يولي يدير لك دولة وأيروبور انترناسيونال، ما كاش منها هذه ما كاش منها. خاصو كاين بنود في الدستور وفي القانون الجزائري وين دي بروجي très grands à une certaine échelle qui touchent la nation tel qu'un aéroport tel qu'une autoroute والاشياء من القبيل، سي الدولة اللي كيجير. بصح لي بوتي بروجي لي روت ناسيونال ديبارتمون تاع الاشياء يولي المير سي تو. كيما الكارثة اللي صارت في تندوف، مش في تندوف استغفر الله يا ربي، اللي صارت في الواد لتحت هذاك البايب لاين، المير قال لهم انا خاطيني من يولي هذيك الاشياء من صلاحيته. ايماجينيفو تولي في القانون هذا الجديد في الدستور توت انفراستركتور استغفر الله يا ربي ديتا كي ترافيرس تا كومون، ستادير طريق بايب لاين اوليودوك غازودوك تيوات تاع الماء تيوات تاع لي كابل الكتريك، تولي من صلاحيات لو مير يسينيي بور لي ترافو اشياء من هذا القبيل. ما يقدرش يتخبى يقول لكم انا خاطيني. هذاك لو مير تولي عنده اون فونكسيون تاع شيف دو كومون ا 100%، يولي فريمون لو شيف تاع لا كومون هذيك. داكور خاوتي، دونك بنادم لازم يولي كويرون ولازم يخمم بعقله، يخمم بعقله. الفيدراليزم هذا لم يهضروا لنا عليه، قال لك باسكو تعطي صلاحيات لو مير ويولي البروميير مينيستر
ماشي البريزيدون يعينو ديريكتومون. هذه ماشي حاجه مليحه. انا سي كيك شوز دو مانيفيك، سي كيك شوز دو مانيفيك. بصح وعلى ما هضرت لكمش على هاد البنود باسكو قلت لكم ا ميزيو كاين زوج تاع الجاليه ا ميزيو ا مون نيفو انا باسكو مانيش عايش في البلاد. الجاليه وتدخل الجيش، هاد لي دو ان انترناسيونال كي مانتيريسي في الدستور. بصح كاين بزاف بنود ملاح، بزاف بنود ملاح. نعاود نولي اللي كيفاش يعيطوا لهم البارلمون. كاين ناس يقولوا لي سكو تو دي سي بيان، بصح البارلمون يلي بوري فاسد اف ال ان ار ان دي وحمسوا هذوك الاحزاب القديمه ومنا. دونك هما يولوا يعينوا البروميير مينيستر وهما يفوتيو منا سا سرا إليجيتيم. نو، البارلمون بور لانستون il est là. Pour l'instant il est là. On a beaucoup de chantiers. هذا تبون هذا تبون il a beaucoup de chantiers. عنده شوانط بزاف. Il a beaucoup de travail. Beaucoup de travail. Mais il ne peut pas dissoudre le Parlement. Et organiser le vote à la nouvelle constitution. Et réformer et s'occuper du Covid. Mais il comme هذا بشر بنادم كيما انت وانا. Donc pour l'instant هاد la constitution جازت. الناس اللي قراتها اون ماجوريتي جو بريسيز راهم يقولوا بلي مليحه. سا مارش حبابنا. لو بارلمون لو فوت ان شاء الله ما راناش بعاد. جو سي بلي جو مغابيل بلي والله غا تلفت لي. وقيل العام الجاي لو فوت تاع البارلمون لو فوت تاع لي ميري. نهار اللي يجي الوقت نتوما على ليشيل لوكال فو شونجي فو ريبريزونتون اي فو ديريجون. هذا ما كان في المجالس الولائيه واشياء من هذا القبيل. نهار يجي الفوت التما وين تعسوا الصنادق والتما وين تضغطوا اي فو زالي كيما يقول لكم اتر اكتور ريال دو شونجمون. التما في هذاك وعلاه حنا الجزائريين ولفوا لنا واحد الحاجه تو سو جوي في البريزيدونسيال في لي غرو فوت. نو، الجزائري باش يتغير اليوميات تاعو، والجزائري باش بور اميليوري سون كوتيديان، والجزائري باش حياته تتبدل ويحس لو شونجمون لازم تبداو بالمجالس يعني كيما يقول لكم البلديه والمير والولائيه والبارلمون. تيا في الدستور الجديد حاجه جديده، لو بارلمونتير نورا بلو دروا ا بلوس دو دو موندا. لو بريزيدون ما عندوش دروا بلوس دو دو موندا في القانون الجديد. ماشي مليحه هذه مليحه. انا نقول باللي مليحه، حاجه فورميدابل. على بالكم عندنا حنايا دي بارلمونتير في الجزائر صافي 25 ans بارلمونتير من وقت زروال. يعني tu ouvres toutes les fenêtres au clientélisme. يولي الناس يعرفوا بلي هو راهو في هذاك المنصب، لي زون دافير يوليو يعرفوا بلي هذاك البارلمونتير راهو في هذاك المنصب بور تري تري لونتون. دونك يديروا له القربان الهدايا ومنا يخدموا به. بصح كي يعرفوا بلي لي لا موندا زوج ما يزيدش موندا زوج ستادير كابا برومي موندا يصوتي واش يصرا يفون اتر ديروتي واللي يحوس شكون اللي راح يريبريزونتي وكيفاش شكون حيرومبلاسي وكومون سافا في كومون كيفون تروفي لي كومبين. يقول لك بالك هذا يقبل يخدم معايا اللي موراه ما يقبلش. الناس تولي تخاف يا خوتي، تولي تخاف الناس. المسؤوليه يعني على ليشيل دي ميري على ليشيل دو بارلمون بهذا الدستور الجديد تولي تخوف. صدقوني باللي فوزالي فواغ الناس تولي تخاف المسؤوليه. باسكو علاه هذا الدستور الجديد يعطي الصلاحيات لو بارلمونتير في لا لوكاليتي هذيك وللمير في لا لوكاليتي هذيك كبيره. ايماجيني فو المير يولي ريالمون الطريق الوي ابارتيان تاع لا فيل تاعو مكتوبه، تولي مكتوبه في الدستور والقوانين الجديده اللي جايه. لو مير هو المسؤول على الطريق. ما تجيش تروح تعيط للتبون ولا تعيط للجراد. شوف مع المير تاعك باسكو علاه يدير لي ترافو، هو يريباري، هو يجوستيفي والحكومه ترومبوسي. نقطه النهايه. دونك لو مير لي مير غارا او دون لو فيتور يولي يخاف، يولي يرقد في الليل وما يرقدش، يرقد بعين. سيتادير اللي ماهوش قادر، قلت لكم جو ريبيت اونكور 10 فوا، اللي ماهوش قادر هذه المسؤوليه يفا ابوندوني ويهرب. يقول لكم انا خوتي سمحوا لي نو، سيتادير يوغا كو لي جون اللي عندهم الكتف. داكور خوتي. Donc je vous dis à très bientôt. J'espère que la vidéo a été claire. Surtout النقطة تاع هاد soi-disant fédérالية. كاينش مير يدير فيدرالية. انتم مقودين انتم من راسكم. خموا شوية. ولا مش عارف ضرب كاشي ولا ضرب شميعات ولا. خمم براسك.
واش من ميري دارت فيدراليه. سي فغي لو كان انت تجي وتعطي نص الجزائر، قالت دير اون ميري تبدا من مستغانم تروح حتى لتلمسان، وين تما تخاف بالك تخاف. كاين بتيت ميري، عندنا دي بوتيت فيل سورتو كو لي فيل تاع بلاد قبايل، لي بتي فيلاج و لي بتيت فيل، لي بتيت كومون، تلقاها قد حبه عدس ميم با كاع في الخريطه الجزائريه. يدير لك فيدراليزم ويجيب لك فرحة مهني. خلونا نتمسخير. الوغ كو كيما قلت الخوتي، الدستور تاع 89 مكتوبه الامازيغيه لغه رسميه، في تاع 96 مكتوبه الامازيغيه لغه رسميه، الدستور تاع 2016 مكتوبه الامازيغيه لغه رسميه، وهذا الدستور مكتوبه اسكو سا شونجي كيك شوز. بالك انت تشوي جون هذا اللي كتب لي الميساج، انني كبير عليك ما بدل والو. امازيغيه لغه رسميه ملي كنت انايا في عمري 2 وخلاص. هذا ما كان يعني الحديد قياس، وبنادم يخمم قبل ما يكتب لي ميساج. السلام عليكم وتخي بيان ان شاء الله.